ليه يا ترى أوقات بنحس إننا تايهين بالرغم إن حياتنا ماشية كويس؟ هو ده إحساس طبيعي وبيمر بيه أصلا أغلبنا. غالبا بيكون سببه إن الحياة ماشية كده على الأوتوبايلوت، يعني زي ما بيقولوا على الطيار الآلي، ماشية كده لوحدها من غير ما تفكر ومن غير ما تعيد ترتيبها ولا أي حاجة. فالدنيا بتبقى مملة، أو بيكون عندك روتين قوي جدا في حياتك ومستمر ما بتغيروش، أو الشغف بتاعك بيكون قل، فطبيعي ان انت بتبقى محبط وبتمشي كده من غير ما تفكر. أو الضغوطات النفسية الشديدة علينا وبشكل مستمر وبنحاولش نحلها. كمان المقارنة بالتانيين بالآخر بتخلينا نشوف إن نجاحات الناس التانية أكبر من نجاحاتنا، وده بيخلينا بنحس مرة واحدة كده بالتقصير عشان إحنا بس مش شبههم، واللي هو طبعا غلط جدا. كمان بنخاف أوقات من التغيير، ده بيلعب دور أساسي جدا على فكرة، الخوف من التغيير ده، لأن احنا بنبقى عايزين نفضل في الدايرة الآمنة بتاعتنا، فبالتالي بنخش في دايرة روتينية بتبوظ لنا حياتنا. بنخاف ان احنا نتغير للأحسن، بنخاف ان احنا نخش في حاجة جديدة ممكن تبقى أحسن كتير من حياتنا الحالية، لكن الخوف من التغيير بيوقفنا وبيخلينا مكملين فيها. طيب، كل ده بقى هيودينا لطريقة الحل. ازاي نحل ده؟ أول حاجة، ما تخافش من المجهول أو من التغيير. 2، وقف مقارنة أرجوك فورا بأي حد حواليك بأي حاجة على السوشيال ميديا. بلاش تتجاهل الإشارات اللي جسمك وعقلك بيدهم لك. لما بنزهق ونحس إننا فعلا بنلف في دايرة مفرغة، لازم نقف ونركز مع الشعور ده ونهدى ونغير. اوجد الشغف دايما في يومك، حتى ولو في حاجات بسيطة جدا بتعملها وبتنبسط بيها، لأن ده هيفرق كتير قوي. الملاحظة، لاحظ دايما انت يومك ماشي ازاي. دخل في الوسط حاجات حلوة انت بتبسطك، حتى ولو حاجات صغيرة، كوباية قهوة لطيفة بهدوء، أغنية تسمعها وانت رايح الشغل، قاعدة لطيفة مع مراتك في البلكونة تشربوا شاي. أي حاجة صغيرة جدا لكن بتحسسك بحلاوة الدنيا، ده كتير بيغير وبيخرجك من اللي انت فيه، وبيخرجك من دايرة الملل ومن دايرة ان انت حاسس ان حياتك مش حلوة. وربنا يحلي أيامنا دايما يا رب.